السلام عليكم، شلونك؟ زينه؟ يابا اليوم راح اشوفكم شلون راح نقطع الدجاجه قطع صغار، وراح الدجاجه واحده من عندهم نشيل العظم مالتها شلون صارت، ودجاجه راح نجهزها للمنقل او للفرن. شوفونا. اول طريقه راح نسويها كامله، نقدر نشويها على الفحم او على الفرن. اول شيء نحتاج سكينه لازم تكون كلش حاده حتى الشغل مالتنا يصير عندنا كلش سهل، واكيد ورا ما نحدها نمسحها السكينه كلش زين حتى البراده مال الحديد كلها تروح. نقلب الدجاجة، ندي من الصفحة قصة قصة، نوصل هنا ضربة صغيرة وصل العظم، فرها نفس الشي هاي الجهة قصة ضربة صغيرة هنا، دخلنا بالعظم. هسه نقص اللحم، نوصل هنا عندنا الوش بون واللي هو هذا العظم اللي يصير هيك مطوس، نحط السكينة عليه كسر، وهاي الجهة همين نكسر الوش بون مكسور، وهاي العظماية كلياتها انشالت بكل سهولة. هذه نشيلها ونخليها على صفحة نسوي بيها مرقة مال الدجاج. هسه شو نسوي؟ نلزم الدجاجة نقلبها بهالشكل هذا، صارت عندنا دجاجة تخبل وما شوي. هاي نشيلها ونخليها على صفحة. دجاجة ثانية هذه راح نقطعها تقطيع كامل. أول شي نقلب الدجاجة على الظهر مالتها، تشوفون هنا هذا العمود الفقري نسوي بيه خط كامل، راح نسوي فوقهم خط صغير، صار عندنا شنو مثل الزائد هيج وهيج. تمام. نرجع نقلبها للدجاجة بهالشكل هذا، نجي جوا هنا نقص الجلد بس شرحة بسيطة، نلزمها للعظماية من هنا. تشوفون هاي العظماية ندفعها الى برا تطلع بحيث هنا. هسه راح نجي ندفع الزائد اللي سويناه بالظهر من هنا، هاي واحد قصيناها. هسه راح نشيل الاويستر اللحمايات الصغار ويا الفخذ، ما نريدهم يبقون ويا الهيكل العظمي مال الدجاجة. نتبعهم شوية شوية ونمشي السكينة ويا العظم شوية شوية. إذا وصلتكم مرحلة وقفت بيها السكينة معناته طخيتوا عظم، رفعوها شوية لفوق واستمروا إلى أن نوصل إلى النهاية. هاي عندنا هنا فخذ ويا هذا الفخذ مالته همين. خليه على صفحة، سكينة حادة نفصل الجلد مالته، بعدين نزمه بيدنا. وهاي هنا العظماية تشوفوها هذا المفصل منها تحسوها طلع عظماية قوية هنا، ندفع من عندها إلى أن تطلع إلى برا. وهم هنا راح أجي أتبع الزائد اللي سويته بالنهاية. أوكي. وراح أطلع التشيكن أويستر. خلي أشوفكم وياها الأويستر. واو، هذه تشوفون هاي اللحماية هاي أريدها ويا الفخذ. أطيب شي بالدجاجة هي هاي المنطقة. نوصل هاي المرحلة قصة واحدة نفصلها، وهذا الفخذ الثاني نجيب الجناح نلزمها هيج. باعوا عندنا هنا المفصل. هذا المفصل شو نسوي؟ ما راح نجي نقص على المفصل، راح نقص قبل المفصل قريب من جهة الصدر. حتى شنو بعد راح نسوي؟ نجي نقص من هنا ونسوي دائرة كاملة كاملة كلياتها من كل الجهات، نفصل اللحم عن العظم، ندفع اللحم لي جوا بحيث يطلع عندنا العظم نظيف. فور هاي الجهة ندفع اللحم إلى جوا، هاي هنا زايد هذا السنيو نقصه، ندفع العظم إلى جوا. بعدين أجي عليها السلام عليكم شلونك؟ زينة؟ شو نسوي؟ نكسر الإيد مالتها هيك بس نفرها. عشان طلع عندنا هذا العظم نظيف، من راح نقصه راح يطلع ويا الصدر مال الدجاجة كلش مرتب وبالأكل يطلع حلو. نجي نقص من الجهة القريبة على الصدر، نسوي دائرة حول العظم، جلد اللي جوا ويا اللحم. طلع عندنا هذا الجوانح نحطهم صفحة، أعدلها عليها أقص. شوفون شلون وين العظم؟ العظم صار من هاي الجهة، معناتها أنا راح أكمل على هاي الجهة. أنزل شوية شوية وكلش قريب على العظم حتى أقدر أشيل أكبر كمية من الدجاج. تسمعون هذا الصوت؟ هذا الصوت اللي احنا نريده، معناته السكينة مع التماس كامل ويا العظم. وصلنا هاي المرحلة، هاي نفصلها للجلداية. هنا عندنا مفصل الداخل، ندور على المفصل يمنى ويسرى وينه هياته نقصه. ترى صار عندنا صدر مال الدجاجة، أعدل الجلد مالته
ويا العظماية مالته، هذا بالطبخ وبالشوي يطلع يخبل، خاصة بالطاوة إذا الحمراء على جهة الجلد. نقلبهم، ندفع الجلد شوية، بعد يشوفون هنا هذا الدهن، هذا جوا المفصل. راح نجيب السكينة مالتنا، نحط ايدنا هنا على الدهن والمفصل، نشوف المكان المفصل مضبوطة، نجي ننزل السكينة بكل سهولة راح ينقص. إذا قصيتوه بشوية قوة معناته أنتم تضربون العظم تصعدوا لي فوق أو لي جوا حتى تجون أنتم على المفصل. صار عندنا درام ستيكس، واحد، فخذ واحد، نفس الشي راح نعيد بهذه. وين الدهن هياته، حرك ايدي، هذا المفصل، نجيب السكينة، واحد اثنين، نزلة واحدة، قصة واحدة حلوة، درام ستيكس واحد، درام ستيكس اثنين، فخدين. قبل ما نحول على الطريقة الثالثة لتقطيع الدجاجة، راح نمسح التختة مالتنا كله زين حتى يصير عندنا الشغل مالتنا نظيف ومرتب. نجيب الدجاجة مالتنا نخليها على التختة بهالطريقة هاي. راح نحتاج شنو؟ سكينة صغيرة، انها نحدها كله زين، نمسح البرادة مال الحديد. هسه احنا جاهزين نطلع العظام مال الدجاجة هاي كلياتها برا. شلون؟ اول شي افتح الجوانح ذولا، راح نشيلهم، هاي نريدهم، هذا واحد مريده، هاي الثاني مريده. اول شي راح نشيل الوش بون، نجي هنا ندفع الجلد شوية وعلى كيف نحس وينه. راح نسوي شرحة من فوق الى جوا، الشرحة الثانية ويا العظم من فوق الى جوا، دخل اصبعي من فوق السحبة. هذا عندنا الوش بون انشال. ظهر مالتها راح نمشي بيه سكينة على الخفيف، بس نقص الجلد ما راح نقص اللحم. هسه الجنح هذا نلزمه ونحركه ونحسه باصابعنا هنا نهاية العظماية هاي مالتها، المفصل. هذا المفصل لازم ينفصل عن العمود الفقري كلياته. باعوا شلون؟ هاي من دخلنا هنا امورنا اوكي، صار عندنا مفصلين جاهزين. حتى تشوفون انه هذول رخوا هواية لان ما بيهم مفصل بعد. كان المفصل اللي زنته قبل شوية واسحب الى جوا، تشوفون شلون؟ عبالك دا انزعها ملابسها شوية شوية. تمام، وصلنا مكان المفصل، الزم العمود الفقري، اشيل الدجاجة اوقفها بهالطريقة هاي. تشوفون هنا هذا المفصل بين التندرز صدر الدجاجة، دخل ايدي واسحب، فصل عندي صدر كلياته، انزل الى جوا الى ان افصله كلياته عن العمود الفقري. تمام، بقى شلون صارت عندنا الدجاجة؟ نص العمود الفقري برا. وحتى نفصل الفخذ مالتنا من هالمكان هذه، نجيب السكينة، اجيب اشيل الطوبات واللي هي هاي الاويستر، امررها هيك بشكل قوس، اشيل شوية شوية من اللحم مال الاويستر. انشال عندي ايش راح اسوي؟ اجيب الفخذ افره اطقه حتى شنو؟ المفصل مالته يطلع عندي بكل سهولة، وهسه راح اقدر افصله عن شلون؟ عن العظم كامل. اسحبه كلياته ويا اللحم، اشيل هاي المنطقة، ابدي اسحب شوية شوية الى ان اطلع الدجاجة وحدها العظم وحده. وصلنا هالمرحلة هاي نقص هذول الدجاجات منها. هذا العمود الفقري عندنا بيه ذول القطعتين الصغار مال الصدر. نجيب السكينة مالتنا مثل ما شلنا صدر الدجاجة بالبداية بأول طريقة، نطلع من عندها ذول القطع بكل سهولة. شوفون شلونهم؟ ذول نقدر نسويهم مثل كنتاكي والسوالف هذه، خليهم على صفحة. أكيد هاي راح نشيلها ونخليها ويا المرق مال الدجاج، راح نخليه ويا ذوك العظام الثانيات. نقلب الدجاجة، نجيب الأفخاذ نقلبهم بهالطريقة هاي. هذا العظم ايش راح نسوي؟ اجي شوية اقصقص من هنا حتى شنو اقدر الزم العظماية، اقص هاي الجهة همينة، اطلع راس مال العظم، اسد بالسكينة
ابدي انزل اللحم شويه شويه ونظفه العظم يطلع يكون عندي كلش نظيف. نستمر الى ان نوصل للمفصل الثاني. من نوصل للمفصل لازم نلزمه وندي نقصقص شويه شويه نطلع بدايه المفصل الثاني. حاولوا ما تقصون المفصل ولا تفصلوه، نلزمها منه وندفع. تشوفون شلون ندفع العظم كلياته نطلعه يصير عندنا نظيف من كل الجهات. بس هاي عندنا الدرام ستيكس. بقى وين وصلنا احنا؟ خلينا نشوفكم اياها من هاي الجهه. هسه احنا هنا اوكي. هسه هاي الجهه هنا اذا اقصها من اطبخها للدجاجه الجلد كلياته راح يصغر وينسحب. فايش راح اسوي؟ انا راح ابقيها بس راح اسوي سكينه ظهرها ضربه واحده اكسر العظم من جوا وابدي اسحب شويه شويه طلع عندي العظم مال الفخذ كلياته. فخذ بدون اي عظم. بس انكسر افره سحبه طلع عندنا العظم نظيف. وهاي الدجاجه الفخذين مالتها تشوفون شلون صاروا مسحبات من العظم. وراح نبدي نفس ما سوينا بالفخذ نطلع العظم ونقشط شويه شويه. وهسه راح نرجع نسحبها اوكي. نفس الشي بهاي الجهه ندفع اللحم الى جوا نقلبها مره ثانيه الى جوا. وهاي مكان الفخذ صارت بدون عظم. وهاي الدجاجه مشفايه بدون اي عظمايه. تشوفون شلون صارت. نقدر هذه نشيلها نحشيها هنا وبعدين نجي نلفها بهالطريقه هاي يمنى ويسرى. نقدر نخيطها همين ونخليها بالفرن ورا ما تستوي نقص هذول الثنتين بس بالعافيه. صار عندنا دجاجه بدون اي عظمايه. خليها هنا نعدلها. هاي واحد. دجاجه مال منقل اللي فتحناها من الظهر هيج هاي نقدر نخليها شوي او بالفرن هم تصير. خليها هنا. هذا صدر واحد. الصدر الثاني ترام ستيكس واحد. وهذا الثاني. وهذا الفخذ. وهذا الفخذ الثاني. سوينا الدجاجة مقطعة بثلاث اشكال قطع بدون عظم. وهاي مال الشوي. ان شاء الله حبيتوا هذا الفيديو وشكرا للمتابعة. في امان الله.